أصوات وإبداعات فنية تحتفظ بها زوايا المكتبة الليبية الغنائية ما يزال خيالها يومض في نفوسنا أحيانا، بل ما تزال بعض ألحانها في عمق ذاكرتنا محفورة مهما مضى عليها من الزمن. ونحن نستعد للانطلاق لوجهاتنا اليومية، تطرب دائما مسامعنا في تلك الصباحات البعيدة أغنية الفنان الراحل خالد سعيد: صباح الخير يا عبد الله صباح الخير. انطلق الفنان خالد سعيد عام 1962 في دربه الإبداعي عبر برنامج ركن الهواة الذي كان يقدمه الفنان كاظم نديم، حيث تبناه فترة طويلة وصاغ له كثيرا من الألحان. صباح الخير يا عبد الله، الأغنية أكثر شهرة للفنان خالد سعيد، ألف لحنها عبد الرحمن أمين ونظم كلماتها الشاعر الغنائي مسعود القبلاوي. صباح زاهي عليك وعلي، يتهادى نسيم وعليل وعطرة على الحبايب ضي. الأغنية أمل تروب ودعوة إلى التفاؤل وتجديد الهمة مع إشراقة كل يوم جديد، في لحن صباحي هادئ وكلمات تحيي عبد الله والجيران والوطن وتبعثه على العمل والتوكل على الله وتوصيه بالسعي الحثيث الواثق. صباح الخير يا عبد الله.